كنا نقعد مع جيراننا بالمخيمات، كانوا يقولوا لنا انه نحن عندنا بيوت ونحن عندنا دور بتسوى دور المخيمات وكذا. ما كنا نصدقهم، انه يا حجي ساكن بخيمة، من وين لك الدور؟ شو جابك لهون؟ شو جابك على المخيمات؟ للاسف طلعوا ابناء عز، اجينا زرنا ديارهم، تفرجوا. هي من 14 سنة، يعني قديشو صاحب هي المنزل ابن عز، ولكن للاسف جار عليه الزمن وسكنوا بالمخيمات. يعني عن جد ساعات كانوا يسردوا لنا انه انا ساكن بخيمة، انه هو بخيمة وعنده دا، يحكي لنا على قصر، هذا كان بالنسبة لنا قصر احلام. نتفرج انه عن جد طلع عندهم هي الدور، دور يلي ذكروا لنا اياها. يا جماعة للاسف صاحب هذا المنزل هو ساكن بمخيمات الشمال السوري. طبعا ما بيحسن يجي لهون لان بالمخيمات استنزف كل.